بسم الله. احنا دلوقتي مع اليهود في منطقة ايه؟ ثم رددنا لكم الكرة عليهم. ومتى تنتهي هذه الكرة؟ حين نعود ثانيا عبادا لله، فإن شئتم فأطيلوها وإن شئتم فاصروها، وادخلوا المسألة على أنها أمر ديني، ما تأخذوها على أن أمر عربي ولا أمر سياسي ولا أمر حاجة. لا يدخلوها إيمانيا إسلاميا، وذلك لا يكون إلا إذا كنا جميعا عبادا لله. فإذا كنا عبادا لله لن يتمكنوا منا. الله سبحانه وتعالى حينما يتكلم بقضية قرآنية لا بد أن تأتي القضية الكونية مصدقة لها. ولو استمر الأمر بدون كرة من اليهود علينا نحن، ونحن قد تفصينا عن منهجنا وأصبح كل يتبع هواه، كانت القضية القرآنية ما تنفعش. لازم يحصل كده، لازم يحصل كده. فكأنه هو يحمد ربنا على أن قضايا قرآنه الكونيات تؤكدها. مش كملناهم يهود ما نديلهمش الكرة. نعم، الكلام إلي بيخاطب اليهود. وشوف الدقة بقى، وامددناكم بأموال. إيش كده؟ أغنياء وبنين كلهم في جيش، وجعلناكم أكثر نفيرا. كلمة أكثر نفيرا لو انت بقى تقعد تحللها بالكمبيوتر زي ما بيقول، تقول يا سلام. ما هو النفير؟ أولا النفير هو ما يستنفر الإنسان لنجدته، لأن قوة ذاته قاصرة عن الفعل تستنفر. طيب، لأن وراءهم أقوى الدولتين العظميين. وأمددناكم بأموال وبنين، صح، وأمددناكم بأموال، صح، وجعلناكم أكثر نفيرا.